السلام عليكم الشيرات، كي راكم دايرين؟ غايه لاباس الحمد لله. ان شاء الله الفيديو تاعي يوصلكم بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. هنايا كيما راكم تشوفوا بغيت ندير معكم روتين خفيف ظريف، نتمنى يعجبكم. هنايا كيما راكم تشوفوا نضت الصباح طيبت القهوة عادي، كيما قلت لكم راني صايمه. هذا الروتين تاع البارح. هنايا فت direct باغي نغسل القش، قلت نقلع في طريقي الدراوات تاع الدراري ولا تاع بناتي. هنا راني نطبق لهم في صوالحهم وباغي نقلع الصوالح تاعهم اللي مسخين كيما راكم تشوفوا. هنايا بنتي راهي تصور فيا زعما الا كاش حاجة ولا، غير سمحولي. هنا طبقت الكوفيرطات تاعهم عادي وباغي نقلع الدراوس والمخاط، باغي نغسلهم وندير لهم واحد اخرين نقايه، راني غسلتهم ودستهم. كيما راكم تشوفوا هنا بديت نقلع في المخاط. وراني نقلع في المخاط وباغي نقلع تاني كدراوس، نقلع تاع الدراري كاع في بناتي كاع في ثلاثة، باغي نغسلهم وندير لهم واحد اخرين جدد. هنايا برك بغيت نوري لكم هاد الدراوس والدراوات والمخاط، هادو خيطتهم جدد غير ما شاركتهمش معاكم برك. انايا حتى في الفيديو ان شاء الله واحد اخر غادي نوريه لكم la couleur تاعها كي دايرة. هنايا برك بغيت نغسلهم وقلت نوريهم لكم. هنايا كيما راكم تشوفوا خدمت لي اختي ربي يحفظها، خدمت لي كاع هادو وخدمت لي les ours تانيك. هنايا بنتي هذا البلاصة تاع بنتي الزوجة، ربي يحفظهم ان شاء الله وربي يخليهم ليا ويطول في اعمارهم وربي ينجحهم في حياتهم ان شاء الله. كيما راكم تشوفوا راكم تشوفوا هنايا درت لكم هذا الروتين اللي طلبوا مني الروتينات والمحبي الروتينات. هنايا كيما راكم تشوفوا غادي نقلع تاني الدراوات والدراوس كيما راكم تشوفوا والمخاض وندير لهم واحد اخرين كيما قلت لكم. هنايا راني صايمه، اللهم تقبل منا صيامنا واغفر لنا وارحمنا برحمتك الواسعة يا رب العالمين. واللي راهم صايمين نقول لهم صحة صيامكم وربي يتقبل منكم ان شاء الله صالح الاعمال. كيما راكم تشوفوا الشيرات هنا قلعتهم كاع وبغيت نوري لكم باللي خادمه معاهم les ours كيما راكم تشوفوا ولا لي زارات، كل واحد وكيفاش يقول لهم. هنايا تاني la couleur تاع الدراوس والدراوات والمخاد، la couleur وحده بزاف شابين. كيما راكم تشوفوا هنا قلعت لهم كاع صوالحهم غادي نغسلهم. وهنايا انايا قدامي لا نقضي كاع الصوالح، chambre تي هي الاولى اللي نسقمها ونرفد لها فراشها ونخملها كيما راكم تشوفوا. هنايا فت direct من ال chambre، فت direct للحوش. هنايا بديت نسيق فيه حاشاكم، سيقت هنايا الحوش كيما راكم تشوفوا باقي غير نفروطيه، سيقت كاع بالمصلحة حاشاكم. ودخلت هنايا للصاله تاني سيقتها. الصاله هذه كيما وريت لكم الخطرة اللي فاتت تاع الرجالة، زعما ما يدخلوش فيها حنايا بزاف. هنايا راني رفدت لها كاع صوالح وسيقتها. هنايا برك غير حماية راهي يرقد فيها، خطرات هكا من يجي من الخدمة يرقد فيها كيما راكم تشوفوا. وهنايا فت direct مول الدار، هنايا جاب لي، ربي يحفظه وربي يخليه ليا وربي يطول في عمره والله يشافيه ليا ان شاء الله ولبنياته. هنايا جاب لي شوية تاع ال viande hachée وشوية تاع اللحم كيما راكم تشوفوا، وجاب لي الديول تاني. يعرفني بلي نبغي البوراك، انا كي نصوم نموت على البوراك، لا بغا ما ناكل والو، البوراك عندي، البوراك نبغيه والزلابيه. هنا كيما راكم تشوفوا جاب لي تاني الزيتون، درته يطبخ مع الليم والسكر. وهنايا شوية تاع ال flan تاني درته. هنايا ما بغيتش ندير معكم ال flan كاع بال détail وكاع، نعرفكم بلي تعرفوا ديروا ال flan. هنايا درت شوية تاع الزيت وشوية تاع الدهان، خليتهم حماهم مليح وقليت فيهم هذاك اللحم، وزدت معاهم بصله وشوية تاع الرند، ورقة تاع الرند، باه نقليهم مليح مليح وندير عليهم الزيتون تاعي. هنايا ثاني على جهة راني دايرة البصل يتقلى باه ندير البوراك. وهنايا ال flan تاعي بعد ما درته حتى هنايا في الغرافه باغي ندخله للفريجيدير، خليته برد شوية فوق ال potager وباغي نديره في الفريجيدير يبرد كيما راكم تشوفوا. هنا بعد ما تقلى لي اللحم والبصل زدت عليه الزيتون. انايا الليم، هذيك الليم الزيتون باه يخلي لنا الزيتون تاعنا la couleur تاعو هي هي كيما راكم تشوفوا. هنايا انا الزيتون نبغي احمر، نبغي ندير فيه الطوماطيس، وراني شاركت معكم شحال من خطره الزيتون. هنا غير بغيت نوري لكم في الروتين تاعي شا درت تاع الصيام. هنايا كيما راكم تشوفوا زدت عليه شوية تاع الكركم، شوية تاع الحرور، زدت عليه هنايا شوية تاع سكنجبير، هنا راني منقصه عليه النار وخليته يتقلى عادي. زدت عليه هنا مغرف تاع طوماطيس تاع القوطي ولا طوماطيس concentrée. هنا وبديت نقلي مليح مليح باش الطوماطيس كما قلت لكم كل ما نقلو الطوماطيس كل ما الماكلة تاعنا تجينا بنينه. كما راكم تشوفوا. وهنايا زدت عليه شوية تاع الزعفران غير la couleur برك، وزدت عليه شوية تاع السكر باش ما يجيناش مر، نص مغرف صغيرة تاع السكر كما راكم تشوفوا. هنايا حتى مي كملتو كاع وراني ندير في المونتاج تفكرت بلي نسيت الزروديه عندي، والله لا نسيتها ما درتهاش. هنايا وكي قليته وكملت زدت عليه الماء حامي باه نكملو الطياب تاعنا، زعما ما نديروش ما بارد كيما راكم تشوفوا. هنايا بعد ما مرقت غادي نبلع على الكيكوطه تاعي ونخليه يطيب على نار متوسطه. وهنايا البوراك تاعي راني نقليه في البصل عادي، نزيد عليه viande hachée ونزيد عليه les épices عادي، راني شاركتها معكم تاني شحال من خطره. وهنايا بعد ما طاب لي كاع هذاك الحال البصل زدت عليه viande hachée، زدت عليه كاع les épices لي باينين، زدت عليه شوية تاع الزيتون خضر كما راكم تشوفوا تاني قطعته رقيق ولا effilé كما راكم تشوفوا. وهنايا نخلط كل شيء مع بعض ونزيد هذاك الفرماج. كما راكم تشوفوا، هذاك فرماج بزاف بنين، طاكوس. راني شاركته معاكم، بغيت نشاركه معاكم في المشتريات. L'essentiel هنايا ما درتهش في المشتريات اللي شراهم لي مول الدار، بغيت نوريه لكم، بصح الله غالب، المقطع تاع الفيديو راح لي. هنايا زدت زوج مغارف كبار تاع، راكم تشوفوا، زدت زوج مغارف وخلطت هنايا مليح عادي. هنايا الحشو اللي كان عندكم ديروا، انايا اللي كان عندي تانيك درته في الدار. الفرماج كان عندي والزيتون كان عندي، بغيت نزيد برك، هذا مكان. وهذا الفرماج بزاف بنين روعه، قلت لكم سموه تاكوس، وشريته 68 الف للبيدو. فيه والله ماني عاقلة شحال فيه، نسيت، ما تضحكوش عليا راني صايمه. وانايا عادي باغي نديرها سيجارات كما راكم تشوفوا، قسمت الحبة على اثنين ودرت الحشو في الوسط عادي، ونبدا ندور في الحبة تاعي تاع البوراك كما راكم تشوفوا على هذا الشكل. كما راكم تشوفوا. وهنايا بغيت نكمل كاع البوراك تاعي. كما راكم تشوفوا هنايا غادي نكمل انا كاع الحبات تاوعي. وهنايا بديت نقلي في les frites ودرت المقله الزوجة بين نقلي البوراك. هنا الزيتون تاعي راه واجد كما راكم تشوفوا. وهنايا باغي نقلي البوراك. الحريره تاني كراهي واجدة هنايا. هنايا ما نكذبش عليكم الحريره ما درتش، غير تاع البارح كانت باقيت لي شوية برك. ما قلت لكم كيما تعرفوا ما كان حتى واحد في الدار غير انا ومول الدار وحماية، ما كاش بزاف غير حنا ثلاثة ولا الدراري. هنايا بديت حطيت الفطور كيما راكم تشوفوا، كان هذا هو الفطور تاعي اللي شاركت معاكم، زيتون، سلطة عادي، بوراك والحريره كيما راكم تشوفوا. وهنايا بعد ما فطرت غسلت ماعيني عادي، نقيت ال cuisinière، ستفت ماعين غسلتهم مازال ما ستفتهمش. هنايا بغيت نشارك معاكم الروتين حتى لليل كيما راكم تشوفوا، غسلت كاع ماعين وكملت. هنايا بنتي الكبيرة قالت لي ماما خليني نعاونك، ايا حاشاكم قاعد تحك لي في الكوزينة برك. وهنايا ال hall تاني رغويت كل شيء، باغي غير نشف بالجفافه حاشاكم. هنايا الكسوة راني دايرتها تحمالي في ال poêle باش نطبقها تانيك. هنايا وجدت ال flan شوية تاع الدانون تاني للدراري. كان هذا هو الشيرات خواتاتي الفيديو تاعي تاع نهار اليوم. الى عجبكم الفيديو تاعي تاع نهار اليوم والروتين تاعي، ما تنساونيش بالاشتراك والدعم في القناة وال j'aime باه تشجعوني ندير لكم روتينات وندير لكم les recettes شابين واقتصاديين. نقول لكم الى عجبكم الفيديو تاعي تاع اليوم ما تنساوش تدخلوا القناة، و bye bye. نقول لكم مع السلامة. هنا ريتاج راهي تقول لكم bye bye. تهلاو في روحتكم احباباتي مع فيديو جديد.